محاولة أولى من لكزس لدخول عالم السيارات الكهربائية بطرح نسخة كهربائية بالكامل من طراز يو إكس 300. مرحبا بك على قناة حس السيارات، وسنبدأ كما جرت العادة باستعراض الواجهة الأمامية للسيارة. تصميم رياضي شرس مع شكل حاد للمصابيح النهارية، مع توفر أضواء ماتريكس LED بشكل اختياري، ولون أزرق مميز على سيارتنا لهذا اليوم. تم إضافة غطاء سفلي إضافي في هذه النسخة الكهربائية مع زيادة صلابة الهيكل بشكل عام بسبب الوزن الإضافي للبطاريات. طول السيارة هو 4 مترات ونصف، ما يضعها ضمن فئة السيارات الكهربائية المتوسطة الحجم، كما أنها تحتفظ بهذه الأقواس المميزة لسيارات الكروس أوفر. أما قياس العجلات هنا فهو 18 بوصة. يمكن اختيار عجلات بقياس 17 بوصة بتصميم مغلق لديناميكية هواء أفضل. أغطية المرايا باللون الأسود مع جزء من الكروم لملائمة التصميم العام للسيارة. من الخلف تبدو يو إكس 300E أعرض خصوصا في الأسفل، مع المصد هنا باللون الأسود، شعار 300E لتمييز النسخة الكهربائية، مع لمسات باللون الأزرق على شعار لكزس. شكل المصابيح الخلفية جميل جدا بتصميم ثلاثي الأبعاد. منفذ التيار المتردد AC نجده على يمين السيارة، ويشحن البطارية بسرعة 6 كيلووات فاصلة 6، وهذا غير كاف مقارنة مع المعايير الحالية لباقي السيارات الكهربائية. في الجهة المقابلة نجد منفذ DC للتيار المستمر بسرعة 50 كيلووات، يأتي بتقنية شاديمو التي أصبحت قديمة الطراز نوعا ما. يأتي مفتاح السيارة بهذا الشكل، أما صوت إغلاق الباب فهو مثالي حقا. مواد ناعمة الملمس في معظم أجزاء داخلية الباب، وجودة البناء ممتازة كما اعتدنا من لكزس، مع شكل عجلة القيادة التقليدي والأزرار اليدوية، وهذا رائع جدا. هذا هو شكل المقاعد، وتتوفر بجلود عالية الجودة من أصل حيواني في المواصفات العالية، وللحصول عليها بالنسيج القماشي أو ألياف الكربون فيجب اختيار الطرازات الأقل من ناحية المواصفات. كشخص طويل القامة فوضعية الجلوس هنا مثالية، وأحصل على مساحة رأس كافية جدا. ميزة إعادة ضبط وضعية المقود بشكل آلي عند تشغيل السيارة، كما نجد في باقي السيارات اليابانية والكورية، ومن الرائع توفيرها في هذه الفئة التسعيرية من السيارات. أسطح ناعمة الملمس هنا على المقصورة الأمامية، وقياس الشاشة الوسطية الذي يبدأ ب7 بوصات وصولا ل10 بوصات كما هو الحال هنا، ونجد ساعة تناظرية بجانبها، حاملة أكواب متكيفة هنا، مع لوحة الشحن الاستقرائي للهواتف. هذا هو مقبض التنقل بين وضعيات القيادة، إلى جانب بعض أزرار الوصول السريع والتحكم في مستوى الصوت. تحت مسند الذراع نجد مساحة تخزين إضافية مع منافذ USB-C. التحكم في نظام المعلومات والترفيه يتم عن طريق اللوحة اللمسية في الأسفل. في نظري فهي غير عملية بالمرة، واستعمالها مزعج بعض الشيء، فهي غير دقيقة، ويتوجب عليك القيام بالعديد من الحركات للوصول لأبسط إعدادات النظام. النظام الصوتي من مارك ليفنسون مثالي حقا، صوت محيط ويوفر تجربة صوتية فخمة. لحسن الحظ فالتحكم في خاصية أبل كاربلاي أسهل نوعا ما مع اللوحة اللمسية في الأسفل، وذلك نظرا لبساطة واجهة المستخدم. عرض كاميرا الاصطفاف الخلفية ليس بالأفضل، لكن ما يستوقفني عادة في السيارات اليابانية هو جودة الأزرار اليدوية لوحدة التكييف، فردة فعلها أنيقة جدا وترغب في لمسها واستعمالها بشكل متكرر. أزرار إضافية هنا في الأسفل للتحكم في تدفئة المقاعد والمقود، شكل مقابض تغيير السرعات التقليدي من لكزس، ويمكن استعمالها هنا للتحكم في مستوى استرداد الطاقة. شاشة العدادات لم تخضع للتحديث أيضا، ولا يمكن تغيير العرض فيها كثيرا باستثناء عرض أنماط القيادة. نجد شاشة العرض العلوية الافتراضية أيضا، مع المقبض التقليدي الذي يميز سيارات لكزس لتغيير أنماط القيادة. حاول كتابة لكزس UX بالإنجليزية وبدون مساحات لتعرف كيف هي المساحة الخلفية هنا. هل قمت بذلك؟ أعتقد أن ما ستحصل عليه ينطبق على وضعية الجلوس في الخلف. على الأقل وبالنسبة لشخص طويل مثلي، فمن شبه المستحيل الجلوس هنا بشكل طبيعي، كما أن مساحة الركب غير مثالية بالمرة. نجد تدفئة المقاعد الخلفية، وقد تكون جيدة بالنسبة للأطفال الصغار. يمكن طي المقاعد مباشرة من الخلف، ولدينا أيضا مسند ذراع قابل للطي مع حاملة أكواب إضافية.
مساحة الصندوق الخلفي تصل ل 370 لترا، وهي ليست الأفضل بين باقي المنافسين. عمق المساحة هو 80 سنتيمترا، العرض بحوالي متر كامل، أما عمق المساحة عند طي المقاعد الخلفية فيصل ل 160 سنتيمترا. أسفل الغطاء الأمامي فلا نجد مساحة تخزين إضافية، وهذا راجع لكون منصة بناء هذه السيارة هي نفسها في نسخ البترول. نصل لتجربة قيادتنا الحصرية على طريق أوتوبان لسيارة لكزس UX 300E. سنبدأ بتجربة تسارع من الوضع الرياضي لمحاولة الوصول للسرعة القصوى لهذه السيارة بدءا من 30 كم في الساعة. هيا بنا. مئة وخمسون. سأحاول الوصول للسرعة القصوى. كما ترون فهي محددة في 172 كم في الساعة. رقم التسارع المعلن عنه من 0 إلى 100 كم في الساعة هو 7 ثوان ونصف، وأظن أن أداءها كان جيدا. كما تلاحظون فالضوضاء الخارجية ارتفعت بعد الشيء عند الوصول للسرعة القصوى، وهذا ليس سيئا حقا. ثبات السيارة على طريق مثالي، وهذا كان متوقعا نظرا لزيادة صلابة هيكل السيارة مع الوزن الإضافي للبطارية. لاحظت غزل عجلات في بداية التسارع، وهذا يدل على قوة المحرك الذي يولد 250 حصانا، خصوصا عند تفعيل الوضع الرياضي، إضافة إلى الصوت الافتراضي المميز للسيارات الكهربائية. استرداد الطاقة في الوضع الرياضي يمكن تفعيله بشكل كامل، بحيث أنك قد لا تضطر لاستخدام دواسة الفرامل أو تعطيله للحصول على قيادة عادية دون تدخل الفرملة المولدة للطاقة. أما عند اختيار الوضع العادي فيمكن استخدام المقابض خلف عجلة القيادة للتحكم في مستوى استرداد الطاقة. مع وصولنا لهذا النفق فنلاحظ غيابا تاما للأضواء المحيطة، ما يجعل داخلية السيارة عند القيادة ليلا بمظهر ممل بعض الشيء. استهلاك الطاقة الفعلي الذي حصلت عليه أثناء قيادتي لهذه السيارة هو بحوالي 22 كيلووات في الساعة لكل 100 كيلومتر، ما يعني أن المدى الأقصى الفعلي الذي قد تحصل عليه هو بحوالي 150 كيلومترا عوض 300 كيلومتر المعلن عنها من طرف لكزس. بالنسبة لسيارة كهربائية من الجيل الجديد فأعتقد أنه مدى غير كاف، وعند المقارنة مع سيارة بترول بنفس القوة الحصانية فهذا أشبه باقتناء سيارة مزودة بخزان وقود يستوعب 20 لترا من البنزين فقط. ولا أعتقد أن أي منا قد يشتري سيارة مماثلة، لكنها قد تكون خيارا لعاشقي علامة لكزس، وبالنسبة لشخص يمتلك طراز لكزس RX مثلا لقطع المسافات الطويلة ويريد في نفس الوقت سيارة كهربائية مريحة وفخمة للتنقل بشكل رئيسي وسط المدينة، بشرط التوفر على وحدة شحن منزلية لشحن السيارة بشكل شبه يومي. ما فاجأني في هذه السيارة بشكل رئيسي هو متعة قيادتها، رغم أنها تأتي على شكل سيارة كروس أوفر، فهي توفر متعة قيادة رياضية جدا، وتستفيد بشكل كامل من إيجابيات وجود البطارية أسفل السيارة للحصول على مركز ثقل منخفض. التسارع بهذه السيارة عند الانطلاق من وضعية الوقوف التام ممتع جدا، وحتى عند الخروج من المنعطفات. رغم الإبقاء على وضع القيادة العادي فعزم الدوران حاضر في كل مرة تضغط على دواسة السرعة. سأقوم بتسارع آخر، وهذه المرة بدءا من 90 كم في الساعة. الصوت الافتراضي رائع حقا، وشبيه نوعا ما بصوت سيارة دولوريان من فيلم العودة إلى المستقبل. حتى عند التسارع في هذا المنعطف فهي ملتصقة على الأرض ولا تحس بأنها ستفقد الثبات في أي لحظة. نظام التعليق مجهز ليكون قاسيا، مع قياس العجلات هنا ب18 بوصة. ولمزيد من راحة القيادة فأظن أن قياس 17 بوصة قد يكون مثاليا جدا. لكزس اضطرت إلى جعل نظام التعليق قاسيا في هذا الطراز بسبب الوزن الزائد للبطاريات، بحيث أن النسخة العادية أو نسخة الهايبريد والتي قمنا بمراجعتها سابقا كانت قيادتها مختلفة بعض الشيء. سأختبر لكم الصوت الافتراضي على الوضع الرياضي. أما عند الانتقال للوضع العادي كما لاحظتم فالاختلاف كبير جدا.
وكأنك تستمع لصوت السوبر تشارجر لوحده في سيارات البنزين. تحدثت في وقت سابق مع بعض مسؤولي BMW حول هذه الأصوات الافتراضية، ولم أقتنع أبدا بضرورة وجودها في السيارات الكهربائية عدا إبهار أصدقائك لبعض الوقت. فهي تصبح مزعجة عند القيادة بشكل مطول، وستفضل الاستمتاع بإحساس القيادة الصامتة داخل السيارة. الآن نصل إلى طريق متعرجة مع بعض الحفر والمطبات. منذ الوهلة الأولى تحس بأنها غير مريحة على هذه الطرقات، لكن ما يجعلك تستمتع بقيادتها هو طابعها الرياضي وتوجيه عجلة القيادة الدقيق والمباشر. بالتأكيد فهي أفضل من هذه الناحية مقارنة مع نسخة البترول أو الهايبريد بسبب تحسين متانة وصلابة الهيكل. العجلات تقوم بالغزل في كل مرة، وقد أعتبرها أفضل من هذه الناحية حتى عند المقارنة بباقي طرازات لكزس، والمتميزة بكبر حجمها وصعوبة قيادتها على هذه النوعية من الطرقات. قد يكون هذا غريبا، لكنها قد تكون بداية جيدة في مسيرة لكزس في حال أرادت طرح سيارات كهربائية صغيرة الحجم بأداء رياضي. ما قد يجعل هذه السيارة مغرية أيضا هو سعرها مقارنة مع جميع سيارات لكزس، أو حتى بعض المنافسات ككيا EV6 أو مرسيدس EQA. فرغم أن سعرها يبدأ من حوالي $50,000 وصولا $65,000 للنسخ بالمواصفات الأعلى، إلا أنها تتفوق على منافستها الكورية من ناحية جودة المواد وتوفيرها لنفس مستوى فخامة لكزس في فئة الكروس أوفر الكهربائي. أما مقارنتها مع منافستها من مرسيدس قد يبدو غريبا بعض الشيء، إلا أنها تتفوق بمراحل من ناحية ديناميكية القيادة والإحساس الرياضي. في رأيي الشخصي، فإذا قررت لكزس المنافسة بشكل رسمي في قطاع السيارات الكهربائية، فعليها التركيز على توفير نسخ ببطاريات أكبر وتقنيات شحن أسرع، إضافة إلى تحسين المساحة في المقاعد الخلفية. عدا عن ذلك، فاعتمادية سيارات لكزس غنية عن التعريف، وهي عازمة دائما على توفير أفضل جودة للمواد المستعملة في داخليات سياراتها. أشكرك على البقاء معنا طيلة هذه المراجعة، وأدعوك لمشاهدة منافسات هذه السيارة ككيا EV6 مثلا. كما لا تنسى دعم القناة بالاشتراك والتفاعل مع المحتوى لتشجيعنا على الاستمرار في تقديم المحتوى الحصري في عالم السيارات. نلتقي في مراجعة قادمة بإذن الله.